تارت تان ريفيزيتي. اول حاجه نبداو نعملوها هي باش نعملوا الكراميل باللي بوم. دونك هذم لي بوم اللي قصيتهم، هذا جيلاتين، هذا الزبده والعسل، هذا السكر وحليب. مش حليب، هذا كريم فريش ليكيد، en fait كريم ليكيد بلوتو مش كريم فريش. وهذا سي نوتر مول اون سيليكون اللي هو دو موديل سيلكومات اللي انا باش نحط فيه المول نتاعي، باش نحط فيه بلوتو الكراميل نتاعي بلي بون. الوغ اول حاجه نبداو بها باش نحطوا العسل والزبده ونخليهم يذوبوا مع بعضهم. ديك يذوبوا باش نزيدوا عليهم التفاح. فوالا دونك هنا حطينا 65 غرام دو ميل مع 35 غرام دو توا العسل والزبده ذابوا مع بعضهم. دونك اون راجوت لي بوم. بون لهنا جي ابلوشي 5 بوم اون تو وما قصيتهمش جويد برشا على خاطر اذا كان نقصهم جويد برشا يذوبوا ومن بعد نوليو ما عادش نلقاوهم بيان سور. Alors je vous montre les pommes qui sont en train de cuire. Bien sûr ميزمهم يكونوا vraiment avec la gélatine كالعادة. دونك ميزمش التفاح يذوب على الاخر، لازم يقعد جوست ترانسلوسيد باش تقعد فيه شوية معناها ماتيير كوا ما يذوبش من بعد. بعد ما البوم تاب on va faire donc du caramel à sec. معناها اش معناها à sec؟ معناها من غير ما نحطو ماء. دونك ديك تذوب الطرفه هذيا نكملوا البارتي الاخرى نتاع السكر. كل مره نزيدوا شويه بيان سور. نحاولوا جوست نحركوا الكسرونه هكا شويه شويه من غير ما نحطوا لا مغرفه لا حتى شيء في وسط الكراميل. فوالا ديك بدا يذوب نزيد فوقو كونتيتي فينيه نتاع السكر. دونك جي بارطاجي لو سكر en 3 parties et je vais laisser fondre بشويه بشويه. bien sûr on fait attention باش ما يتحرقش. alors زدت حطيت la troisième partie نتاع السكر. دونك et je le laisse fondre. اذا كان باش تحركوا au moins بشويه بكوير en bois. هي normalement dans les règles de l'art de préférence ne pas toucher le caramel وقت اللي تعملوا un caramel à sec وتحركوا juste الكسرونه. mais bon انا نكسر في القواعد ديما. دونك خلطته كان كذا ما خفت لا يتحرق بلوتو. الوغ الكراميل تاعي بريسك ولا ياسر مزيان لونو. دونك باش نزيد الكريم ليكيد que j'ai déjà réchauffé. Vous faites attention à les éclaboussures. Donc on mélange un peu. Alors à ce moment-là باش نزيد الجيلاتين نتاعي en poudre اللي انا ديجا حطيتها في الماء pour gonfler. Et voilà باش نسكر على الكراميل. dès que تسكروا على الكراميل دونك باش نزيد فوقو التفاح نتاعي هذايا. vous le voyez bien translucide. اذا كان فما ماء نحيوه بيان سور. دونك نصب التفاح نتاعي الكل هنا. الوغ دونك خلطت التفاح نتاعي الكل في الكراميل. نصبوا التفاح اللي انغوبي بالكراميل كله. دونك باش نصبوه في المول نتاعنا. et on entasse. Je vais essayer de le bien entasser باش من بعد يدخل الفورمه نتاع المول en silicone وباش نحطه في الكونجيلاتور au moins 5 heures. alors خديت بات فويتي en chocolat اللي انا حطيتها لكم ديجا في الفيديو اللي قبل. دونك قصيتها sous forme de cercle. alors حطيت البات نتاعي ما بين les deux feuilles en silicone. نتوما تنجموا تحطوها بيان سور ما بين deux papiers cuisson. donc باش نحط فوقهم الطبق باش نحطهم في الفور. donc ça c'est la méthode de cuire les millefeuilles زادا باش البات فويتي تجي aplatie وما تجيش منفوخه برشا. je viens de faire sortir la pâte من الفور. donc elle est bien cuite. تاو باش نجي ونحط فوقها 3 cuillères à sucre ونرجعها elle se caramélise في الفور. خرجت المول نتاعي من الكونجيلاتور. دونك جو في اسيي دو لي ديمولي دوسمون ان شاء الله يتنحالي من غير مشاكل خاطر المول هذا شريته جديد اول مره باش نستعمله ما جربتوش قبل. بون ابارامون نو صعيب الديمولاج.
malgré que c'est congelé, mais je n'ai pas حسيتهم ما شدوش مليح. Et voilà, là ça va. Bon, maintenant شوية retouche. C'est bon, ça c'est fait. Je vous montre le résultat final. Bon, جيت نقصها خاطر ما صبرتش في الذوق فكرت لي انا ما عملتش فيديو جمله. Donc voilà, حطيت لا بات كراميليزي فوقها لو كراميل بوم ولهنا عملت ان كرومبل شوكولا بور فارين و